صوت عليهم اليوم؟ اخليهم يطلعوا على كيفهم. خاص بكره معدل طيب. تعالوا حبيب. يلا الحين بيسمعونك. حافظينه. غير المكان، طيرهم مكان ثاني. كل مرة جنوب مرة غرب. ما له مكان محدد. تعالوا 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 صوت الحين صوت. تعالوا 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 يكون ضلال. لا تعالوا تعالوا بس شوفوا اللي يقولون لنا ضلال. احنا خايفات من وراك ما نخاف شيء. تعالوا تعالوا